الله اكبر. يا حجي الحمد لله على سلامتهم. الله اكبر. والله عايشين وطيبين وما في احسن منهم. والله ماني مصدق. والله عايشين. هلا صورتهم. حق القران جهزت لهم القبر، حق القران، حق الله جهزت لهم قبر. جهزت لهم والله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، جهزنا القبر وطلعوا عايشين الحمد لله. ان شاء الله بدهم يعيشوا ان شاء الله حياة سعيدة ان شاء الله بوجودك انت ان شاء الله. الله يخليك يا رب، الله يحميكم، الله الحمد لله على يوفقكم. سلامتهم، بنعيد ان شاء الله. ايش بدي ادعي لك؟ لا ادعي لكم والله العظيم. امبارح قطعت الامل، ما حدا عم يطلع، ما حدا عم يطلع هون لميت. انتوا خمس طوابق كلها كانت فوق بعضها، شفتها بعينك. يا رب بعد انت كريم ابو سطيف. اهلين اهلين. مصطفى. ابو سطيف، يا روحي. الحمد لله الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. صلي على النبي، صلي على النبي، صلوا على النبي. خلص صلوا على النبي. وين ساونا مريومة وين؟ هلا الليل ما فيها شيء الحمد لله. الحمد لله يا رب، الحمد لله، إلهي لك الحمد يا رب. والله الحمد لله خير من الله. زهورة وألوفي. لا هو الحمد لله. مريومة. الحمد لله الحمد لله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا خيي. زهورة ألوفي، وين مريومة؟ يا مريومة. راسي مريومة، وين مريومة؟ الحمد لله يا جدة، يا جدة، يا جدة، جبت لك فريز يا راسي يا مريومة. لك الحمد لله يا رب، الحمد لله يا رب. راسي ابو الزهر، ما هي تكرمي لعيوني. الحمد لله رب العالمين. نحن هلا موجودين بحارم، بمشفى حارم. الحمد لله رحنا عند الاطفال اللي طلعوا على قيد الحياة من تحت الانقاض. هي معنا زهير الحلو. شلونك يا زهير؟ ان شاء الله بخير انت؟ وانت ايلاف، اسمك ايلاف؟ اه؟ زهير بدنا نسألك كيفك يا سؤال. ايلاف؟ مبسوطة يا ايلاف؟ بدنا الحمد نسألك لله. سؤال، انت لازم تروح لعند بابا ولا البابا لازم يجي لعندك؟ بابا يجي عندي. ليش؟ انت لازم تروح لعند البابا. ايه. ليش؟ هيك. اشو هيك؟ تيجي عند بابا. بدك تروح لعند بابا؟ يلا شد حالك مشان نروح لعند بابا. مثل ما شفتوا الحمد لله هن بخير، ولسه في اختهم الثالثة لك موجودة هون كمان، هي بألف خير ونعمة. كيفك يا عمو؟ الحمد لله. موجوعة عمو؟ الحمد لله على سلامتك. شو اسمك انت؟ اسمي مريم. مريم؟ ما شاء الله. الحمد لله، شعور لا يوصف. الحمد لله رب العالمين على سلامتهم. طبعا ابوهم عايش وامهم عايشه الحمد لله بعد خروجهم من تحت الانقاض، بعد يومين كاملين قضوها تحت الانقاض.